السلام عليكم، صحة رمضانكم. سليم مرقلة معكم في الاستماع ومرحبا بكم في عفايس. مرحبا بكم. اليوم سي ليبيزود 3 تاع عفايس، وان شاء الله نفيدوكم ببعض العفايس جدد. دونك اليوم راح نهضروا على لي مود دو بريز في لاباراي تاعكم. كي تحكموا لاباراي تاعكم ممكن هذاك وين تشعلوها ولا وين كاين تخيروا لي مود. كاين بليزيور مود، كاين هذاك المود كاري فير اوتوماتيك، كاين هذاك البي وما نعطيكم شنو هو، انا عيط للبروفيسيونيل لا ماكش عارف بصح هو ماشي بروفيسيونيل. كاين لو مود افي، هذيك افي سيزار هو العفايس. كاين المود تي في تلفزيون، وكاين مود ام تاع المارقين يقولوا عليه، وكاين مود بي تاع البهال. راني نصرا ماشي صح. دونك فوالا اون فوا شاك مود وان شاء الله كل واحد نعطوا له قصو. دونك هنا قدامي عندي سدي ب 50 ملم 1.2. هادو ما نحكي لكم واش معناتها 50 ملم، واش معناتها 1.2، واش معناتها. المهم دونك هادو بوك جوست بور 1.2 معناتها نقول عندي بزاف لوفرتور تاعي كبيره تاع الديافراغم هكذا باش نقدر نبين لكم بلا براتيك كاع لو كور 1 و كور 2 نهضروا على واش هضرنا في لا تيوري. دوك اختار نهضروا عليهم براتيك اون اوتيليزون لي مود تاع لاباراي تاعنا، وكل واحد كيفاش واش يحب يخدمك، فاهم؟ وشاك مود وعنده لي زيتيليزاسيون تاعو. بريف دونك موراها كاين جو برو راه يتصور شاك 5 سكوند. ما باش كيصور نقدر نحكموا لي بارامتر واجدين. وقدامي عندي بوك ان تي زوم لو 1635 اف 4، وموراه كاين واحد تاع الشيشه ولا عفساكه. اختي جبتها لي كادو تاع واحد الدروس مع راجلها، جات لي عفساكه. المهم دونك حنصورها لكم ثاني. دونك انا حطيتهم ا ديستانس ديفيرون باش تشوفوا شاك مود واش يدير وكينبدلوا لي بارامتر كيفاش يبون افيكتي لاباراي تاعنا. دونك نبداو بالبروميير مود. البروميير مود هو المود كاري فير، ولا في لي زوتر هذوك كانوا يديروا كاري فير والاخرين يديروا واش يديروا. هو لو مود اوتوماتيك. لو مود اوتوماتيك هو لو مود اللي يستعملوه بزاف لي ديبيوتون. انا واحد كي بديت نصور حطو كاري خضر وتيري تيري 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 حتى لحقت الان بوان وين جو ندوموندي علاش زادوا الاخرين، باسكو التصاور كتخرجوا بيان وين كان نيمبورط كال سيتوياسيون تصورها تخرج بيان. ما تخرجش كيما حبيت على بالك، مي كان تخرج مليحه، تخرج بيان ضاويه وتخرج نقدر نبوستيها في الانترنت. دونك هذا المود اوتوماتيك واش يدير اكزاكتومون؟ يدير كلش. فوالا دونك المود اوتوماتيك يدير كلش. دونك غير تحكموا البواتي تاعكم تعبزوا نص يدير لا ميزو بوين. اذا تكون عندكم ميزو بوين اوتوماتيك هنا ديروها ميزو بوين اوتوماتيك، ولا كديروا معايا كنت مانيبيليو لاباراي تاعكم او ميم طون. دونك ديروها ميزو بوين اوتوماتيك، وبعد نهضروا على واش معناتها اف اوتوماتيك ولا اف ماشي اوتوماتيك. دونك لو مود ام لو مود اوتوماتيك يدير كلش. دونك المود اوتوماتيك غير دير لا ميزو بوين، يريغلي لك الديافراغم، يريغلي لك لا فيتاس دوبيراسيون، يريغلي لك الايزو بور هذاك المومون هذيك التصويره. هو يدير كلش، انت ما دير والو، انت غير عبز. دونك كومبوزي عبز، كومبوزي عبز. دونك المود اوتوماتيك يدير كلش بور توا، مي تا اوكان كونترول، تا اوكان كونترول. شغل عبز ويدير الفوكس تاعو وين يحب هو يدير لا ميزو بوين. ممكن تبدي ميزو بوين تاعك تقول له 1 بوين اكزاكتومون، بصح كان تدير اوتوماتيك وحده يحوس على الميزو بوين تاعو وين يحب يديرها. يخير لك لا بروفوندور، يخير لك الضوء، واش لا فيتاس دوبيراسيون، يخير لك الايزو. هو يدير كلش، انت غير عبز. و بوغ لي ديبيوتون تسلك تكون دون اون سيتوياسيون ما بالكش واش لازم دير.
ولا ضلمه بزاف وما عجبكش كيفاش حتريق ليه ديرها مود كاريفير و عبز تخرج التصويره وما تحكمها هاك فاهم. ومن بعد هذاك لو طون تبدا تفهم واش شاك مود واش يدير تبدا تبدل لي زوط مود. دونك خلينا نحكموا التصويره او مود اوتوماتيك ونشوفوا واش يصرا. دونك نحكم لاباري تاعي نحطها او مود اوتوماتيك او خليه اوتوماتيك هاوليك فوالا ندير الزوم تاعي او صورها هاك. دونك خير لي في هاد لابريز هادي خير لي 1.8 1/60 ممكن نشوفوها هنايا هذه 1/60 1.8 باش انا قلت له ديرها هو خيرها. نعاود واحده اخرى بالك لي ميم بارامتر بالك لا كيف ميم بارامتر نسيو نبدلو نحطو لا ميزو بوين. شوفو نقدرو نديرو ميزو بوين نحطها قدام ديك هكذا. دونك صور دوك دار لي 1/60 2.8. La première c'était 1/60 1.8 parce que la mise au point est sur un truc noir donc هو قال نزيد شويه الضوء باش نكومبونسي باش يبان لي هذاك الزوم ديالي نوار. بعد كي حطيتو فوق القرعه تاع الشيشه هذيك الي موان صومبر على الاخرى على الزوم ديسيدا يغلق شويه. دونك 1.8 كما قلنا صغير يحل بلو غران 2.8 يغلق شويه. دونك 2.8 اغلق باش ينقص شويه الضوء باسكو الاخرى تي بزاف بعيده. دونك هو خيره. دونك كما كنتو تشوفوا في التصاور خرجوا نورمال بصح تشوف بلي لي بارامتر ماشي كيف. دونك لو مود اوتوماتيك هذا هو دي فوا ميم كيشوف بلي الحاله مظلمه يخرج فلاش ولا عندك فلاش اس دي فيه فلاش 5 دي يصور به ما فيهش فلاش. دونك يخرج لك الفلاش ويصور به ولا يلقى لك الايزو مش با الايزو شحال دار الايزو تاعنا دار الايزو اوتو ما نعرفش لازم نشوف اسكو تشوف دوك نحط الايزو تاعي في راح ايزو 200 فوالا. دونك هذا لو مود اوتوماتيك. دونك كي تكونوا حاصلين ديروا مود اوتوماتيك يصور كلش. دونك دوزيام مود اللي هو لو مود حرف البا مود بي اللي نعيط له بروفيسيونيل ديال بروفيسيونيل مكش راسي مي هو اون رياليتي اسمه مود بروغرام. واش يدير مود بروغرام؟ دوك ندخلوا باش نقول لك قلب الموضوع. دونك لاباري تاعنا كنا تخير شاك بارامتر شاتر سبيد اوتو فيتاس دوبيلاسيون ديافراغم و ايزو. شاك بارامتر تخيرو هي اوتوماتيك وتصور على حسب الضوء اللي يكون عندك ديسپونيبل. لو مود بي يعطيك لا ليبرتي لان سول بارامتر. لو مود بي يخليك دير الايزو تاعك. الايزو تقدر تبدلو ولا حاب نتا تصور تصويره ما فيهاش بزاف البروي ما يهمكش لي بارامتر الاخرين. كي تقول بك مانيش عارف فيها البروي تحطها مود بي تحط الايزو تاعك 100 لا فالور صغيره كاع تاع الايزو هي لا فالور اللي ما فيهاش بزاف ما فيهاش كاع البروي. دونك تحط لا فالور تاعك 100 ودير لا ميزو بوان تاعك وتصور. البواتي تاعك يخير لوفيرتور في الزوم ديالك ويخير لا فيتاس دوبيراسيون. دونك عندك لو كونترول غير على ليزو. دونك كي نجي نشوف هنايا وبيان سور لاباري تاعك دائما كيدير الحساب تاعو يدير الحساب تاعو باش تكون لا فوتو اكسبوزي. وكيش نعرفوا بلي الي اكسبوزي ممكن نشوفوا في ليكرون كيما نشوف نوريكم دوكا في البارة التحتانيه وكاين الساكل الغوج هذاك تشوفها بلي دائما هي في الوسط. هذاك البارة هي في الوسط. لو كان زعما تكون تصويره سور اكسبوزي تروح فيغ لا دروات ان ستوب ولا شي تاع الضربه تاع ان ستوب معناتها كي نروح ل1 الضو تاعي تاع 0 ل1 يدوبلا ولا رحت لموان 1 فيغ لا غوش
كيما دوك نوري لكم هنا لتحت راني سوز اكسبوزي ان ستوب. دونك لاباري تاعنا انيسيالمون لازم تحط البار تاعك في الوسط، تخير الايزو تاعك دوكا راني 100. l'appareil doit toujours maintenir هذيك البارة في الوسط tout le temps à moins كون يلحق لي ليميت تاع الشاتر سبيد ولا تاع الديافراغم، ولا يلحق لا ليميت تاع 30 سكوند باسكو لا ليميت تاعها 30 سكوند في هاد لي مود كاع سوف ان مود دوك نحكوا عليه. دونك كي يلحق لا ليميت تاع لا فيتاس ولا تاع لوفيرتور يحل ماكسيموم ويستنى ماكسيموم مازالها من الظلامه يبدا يطيح على سوز اكسبوزي. سينو لو كان زعما عنده لا مارج باش يلعب يسخا توجور عنده اون بون اكسبوزيسيون. دونك نريغليو ليزو تاعنا 100 وندخلو لاباري تاعنا يخمم. دوك نديرو الميز دو بوين ها يقول لي 1.2 50 ايزو 100 نصورها خرجها لي مليحه بون اكسبوزيسيون. لو كان نحب ندير انايا ايزو 400 تما نزيد 2 ستوب 400 معناتها نروح ستوب ان ستوب الايزو 100 الايزو 200. شوفوا شي صرا لي بارامتر يتبدلو. لاباري خمم قالوك زدنا ان ستوب واش دار زاد ان تيير في الشاتر سبيد في لا فيتاس و 2 تيير في الديافراغم كيما قلنا حنا 3 كليك هو ان ستوب. ان كليك زادو في لا فيتاس و 2 كليك زادهم في الديافراغم. الديافراغم معناتها واش ولينا الاكسبوزيسيون تاعنا سي 1 sur 60 1.6 مادام 1.2 راح 1.4 1.6 2 كليك و 1.50 1.60 1 كليك تما الى كومبونسي بان ستوب هاو الحساب. دونك لو مود بي وحده يدير لك الحساب اوتوماتيكمون. لو كان نزيد نقول له ايزو ندوبلي يعني 200 ندوبلي 400 نزيد ان اوتر ستوب معناتها نزيد ندوبلي لا لوميير ديسپونيبل نزيد ندوبليها نخليها تولي دوبل en rajoutant ou en augmentant la sensibilité تاع الكابتور تاعنا. دونك كنروح 400 كي تشوفوا هنا 400. دونك واش يقول لي دوكا راح ندير البوان ميزو بوان تاعي كليكي دوكا يقول لي 1 sur 60 2.2 تما زاد لي ان ستوب غير في الديافراغم. دونك شوف 1 sur 60 دوكا نزيد تاني او يغلق هي 800 ان اوتر ستوب من 400 ل 800 سي ندوبلي ان اوتر ستوب واش تولي لي 1 sur 80 2.8 او يغلق ويزيد لا فيتاس دوبيراسيون باش ينقص الضوء. وقد ما نزيد الايزو قد ما لا فيتاس تاعي تزيد ولا الديافراغم تاعي تغلق وانسي دو سويت. دوك راني 1600 راني 1 sur 100 3.5 دونك راهو يكومبونسيوناو منا. وتشوف التصاور عندهم كاع لا ميم اكسبوزيسيون شغل المونطون تاع الضوء سي لو ميم مي واش يتبدل او يتبدل لي الديافراغم راني نغلق. واش قلنا كي نغلق واش يصرى لا بروفوندور دو شون تاعي تزيد واش يكون فلو مع الاول يبدا يولي نت. دونك 1.2 ولا 1.6 le fond il sera beaucoup plus flou على 1.8 ولا 2.2 ولا 2.8 ولا 5.6. قد ما نغلق قد ما لا بروفوندور دو شون تاعي تزيد. دونك لو مود بي هو وحده يدير الحساب على لا فيتاس دوبيراسيون وعلى لو ديافراغم. مي الفوتوغراف جوست يخير الايزو وهو يقول بلي اسكو حاب بروي ولا مانيش حاب بروي ولا كي يكون دون دي سيتوياسيون وين ما عندكش بزاف الضوء و الديافراغم اسمو الشاتر سبيد تاعك راهو لحق 30 سكوند tu peux plus ouvrir plus de 30 secondes طلع الايزو تاعك باش تنقص sur la vitesse pour compenser.
دونك تزيد الايزو تاعك 30 سكوند يولو 15 سكوند، ولا تزيد ان ستوب في الايزو ال 30 سكوند يولو 15 سكوند. تسمى عندك اون مارش تاع لي بارامتر تقدر تزيد كومبونسي منهم، وهذه تجي او ديتريمون تاع البروي في لافوتو تاعك. دونك هذايا ريكابيتولون لي دو. اوتوماتيك يخير لك كاع لي بارامتر انت ما دير والو، غير كليكي كومبوزي وكليكي. و لو مود بي لو مود بروغرام هو يخير لك لوفرتور لا فيتاس دوبيراسيون، وانت تخير غير الايزو تاعك. تقول اسكو الكابتور تاعي نديرو سونسيبل بزاف للضوء نطلع الايزو معناتها يكون عندي شويه بروي، ولا نهبط الايزو تاعي 100 ولا تحت 150 ولا، ونقص المينيميزي لا سونسيبيليتي تاع الضوء تاع الكابتور للضوء، وتنقص ينقص البروي. وشنو لي زوت بارامتر يزيدو يحوسوا على بلوس دو لوميير، دونك يتبدلوا. دونك هذا لو مود اي. دونك جوزو لو مود troisième مود اللي هو لو مود اللي نشوتي به هنايا بريسك تو طون نقول تو طون ابار كان زعما نتصور نجوم ولا بالك ندير شويه ندير مانيوال ولا ندير تايم لابس ندير مانيوال، مي سينو الافي سي تو طون اني افي. عارف شنو هو افي؟ ماشي افي سيزار هادي ولا تاع سي هاد المود افي بالانجلي يقولوا له aperture value افي، وهو لو مود بريوريتي اوفرتور ديافراغ. واش نقدروا نديرو في هاد لو مود؟ هاد لو مود لو فوتوغراف يخير لا بروفوندور دو شون تاعو. لوفرتور يفيكسيها هو، يقول بلي اوكي لوفرتور تاعي حاب نصور تصويره وين يكون لو سوجي تاعي نت واللي موراه كاع فلو، ما يهمنيش وشنو هو لا فيتاس اوبيراسيون. والايزو سوا تخلي الكاميرا هي تجيريه لو كنديرها اوتو. وشنو هاد المود افي يعطيك لا بوسيبيليتي باش نتايا تفيكسي الايزو تاعك. دونك كي نديرو معادله تاع 3 بارامتر، واحد معلوم انت تفيكسيه، الاخر سوا تقول الكاميرا تخيرو ولا انت تخيرو تسمى معلوم، يقعد لنا واحد مجهول اللي هو لا فيتاس تاع دوبيراسيون. دونك كي نديرو عمليه حسابيه تاع المات كيما نديرو تولور المات، ايزو فيكس، لوفرتور فيكس، الكاميرا تقعد تحسب وحدها تلقى لك وشنو هو لا فيتاس تاع دوبيراسيون تاعك اللي لازم تدار. ولا انت تصور ناتور زعما نصور لاندسكيب، ما يهمنيش شحال لا فيتاس دوبيراسيون. كي نصور زعما كلشي سولاي ولا ما يهمنيش، باسكو ماذا بيا نحكم كلش نت، ندير اف16 ولا، ونقص الايزو تاعي 100 ولا 50 باش ما نكونش كاع ندير بروي، ونخلي لاباري تاعي بيسك نكون سور تريبيي، نخلي لاباري تاعي هي اللي تحسب لي شحال لازمني وقت باش نحكم لي الوسائل. تقدر تحكم لي 15 سكوند، تقدر تحكم لي 5 سكوند، ولا تحكم لي 1 سور 200، سا ديبون. وانا ما يهمنيش، انا نفيكسي لوفرتور تاعي، نقول له واش راني حاب كوم بروفوندور دو شون، ولا راني حاب نحكم عفسه فلو من اللورو غير سوجي اللي يبان نحل القدمه عندي، ندير 1.2 ولا عندي زوم تاع 1.2 ولا اف 4 ولا اللي عنده اف 4. دونك نحل ماكسيموم. واش معناتها تقول بلي لا بروفوندور دو شون تاعك تصغر، وكي نحب نحكم لاندسكيب كبيره بروفوندور دو شون كبيره كلش نت، نغلق اف 16 ولا اف 22 ولا اف 11 سا ديبون. فوق اف 11 ولا مليحه. دونك نديرو شويه ان بتيت براتيك باش نشوفوا هاد الهضره كاع في لو بيري. دونك نروحو لو مود افي، المود بريفيري. دونك نقول له مع الاول نبدا ندير الايزو تاعي 100، نقدر يعطيني لا بوسيبيليتي باش ندير الايزو تاعي ايزو 100. نقول له باللي عندي ابرتشر، ندير لوفرتور تاعي مع الاول نبداوها 1.2 باش نشوفوا لا بروفوندور دو شون. نقول له 1.2، ما يهمنيش شحال حبيت اكسبوزي. كي نجي ندير لا ميزو بون تاعي يقول لي 1.2 عندك 1 sur 50 الايزو 100. هو بالك اوكي الفوكس تاعو نصور
كيما كتشوفوا الزوم خرج نت واللي موراه خرج كاع فلو شغل. لو كان تشوفوا هذا في بورتري سا سخا مانيفيك شغل الفيزاج تاع الموديل تاعكم يجي نت وموراه كاع يجي فلو. دونك لا ديستراكسيون ما تكونش الواحد يفو يدير كي تشوف البورتري هكا تقدر تشوف العينين تاع الموديل هذاك ولا في وجهه ولا واش كان فوكس وتنيوري كاع واش كان موراه. ومنها ثاني مليحه باش بوغ إليميني كاع دوك العفايس اللي كانوا مورا ولا كاين زعما ماكش حابها تبان ولا تفلوتيها هكايا تنحيها من الحساب. دونك هذا هو مود 1.2. هو حسب لاباري يحسب لي اوتوماتيكمون شنو هي لا فيتاس دوبيراسيون. لو كان زعما دوكان نحب نغلق F8 نبدل F8 معناتها لي نغلق غلقت. واش يصرا دوكا عندي ايزو سون فيكس نغلق ساشون بلي الشارج سبيد تاعي من الاول كان 1/50. كي نغلق واش يلزم يصرا ماشي ما عطينيش لا فالور واش يلزم يصرا يخدموا كاع كيف هذوم 5 سكوند. واش يلزم يصرا الوقت يزيد طوال ولا يزيد يقصر. غلقنا نقصنا الضوء ايزو فيكس اكزاكتومون. دونك الشارج سبيد تاعي يزيد يطول اكثر باش بوغ افوار بلوس دو لوميير. كيما تشيتو القرعه تاع الكاس تاع الماء هذاك قد ما ننحش العين بزاف معناتها لابارتي تاعي مغلوقه قد ما نحكم البول تاعي ونخليه تعمر بزاف باش نجيب بزاف الضوء. سي لا ميم جوز. دونك انا غلقت F8 او يقول البواتي تاعي قلت له F8 وقلت له ايزو 100 قال لي بوغ افوار اون اكسبوزيسيون على واش عندي هنايا قال لي زمنت 1 سكوند. قلت الله يبارك. دونك ندير لا ميزو بوان تاعي 1 سكوند. ودوكا تشوفوا باللي لا فوتو هاديه واللي قبلها تشوفوا لا ديفيرونس في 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 الباكراوند تاعنا في لاير بلون كيفاش لا ديفيرونس تاع الفلو. كي كان 1.2 فلو هايل غلقت الفلو راح بدا ينقص راهو نات. لو كان زعما ندير F16 يقول لي 4 سكوند je suis certain باللي يكونوا لا بروفوندور دو شون بلو نت و اكزاكتومون سي الكا. دونك يمكن تشوفوا كومباريو هذه واللي موراها تشوفوا باللي لا بروفوندور دو شون زادت. دونك في هذا المود افي كيما قلنا لو فوتوغراف يريغلي لوفرتور يغلق ولا يحل على حسب واش هو حاب يصور يفيكسي الايزو ديالو والاباري اوتوماتيكمون تحسب لك لو طون دوبيراسيون. ايماجيني زعما راني على المغرب انا اكزامبل براتيك راني على المغرب راني نقول بلي ندير F16 راني نغلق F16 باش نحكم كاع لا بروفوندور دو شون تاع واش راني نصور. مي لاباري تاعي يدير ليميت ا 30 سكوند يحل قد ما عنده وما يقدرش يزيد اكثر. كيفاش نعرف بلي ليميتي ا 30 سكوند؟ كيفاش نعرف بلي اوت ليميت على حق البو تاعو؟ باسكو تقدر تكون عندك اون اكسبوزيسيون 30 سكوند نورمال. بصح لو كان تعبز تابي نص شغل مواتي كليك هكايا باش دير لا ميزو بوان وتكالكولي الضو تاعك تشوف بلي يديرك 30 سكوند وبدا كينيوتي معناتها او حاب يزيد يحل اكثر بصح ما عندوش لا مارش خلاص تلحق 30 سكوند سي لا ليميت. واش لازم نديرها في هاد لو كا؟ لو كان صوره كيما هكا تجي سوز اكسبوزي يعني مازالني حاب نزيد نحل بصح ما قدرتش 30 سكوند سي لا ليميت. لا سوليسيون هنايا سوا نكومبونسي في الضوء. واش ندير بكومبونسي نحلو ولا نزيد الايزو ولا راني 30 سكوند ويسحق 35 سكوند ولا 40 سكوند نروح نبوجي ايزو 100 ايزو 200 نزيد بك ان ستوب ونشوف. لو كان نزيد ان ستوب اب نزيد ان ستوب ندوبلي لا لوميير يدخل لي لا فيتاس دوبيراسيون تاعي تنقص اوتوماتيكمون تروح من 40 تولي 20 معناتها مازال عندي المارج تاع 10 سكوند تاني تولي 20 ايزو 200 ما تضرش نصورها ولا نجوز من F16 نطلع ل F11 ولا نحل ان ستوب F16 F11 نحلو يدخل بلوس دو لوميير معناتها نسحق موان دو فيتاس دوبيراسيون. هذا اكزامبل براتيك. دونك هذا لو مود افي. dernière fois باش ندوزو لو مود تي في هو لوتيزاتور الفوتوغراف يفيكسي لوفرتور يحط الايزو تاعو كيما يحبو هو والبواتيي
يحسب لك لا فيتاس دوبيراسيون كومبوزي وكليك. جينيرالمون في هذا المود افي ولا في النهار كنت صابات تصور مانوفي ولا في العشيه في لوفي دو سوليي ولا كوشي دو سوليي في العشيه تريبيي لي انديسبونسابل. دونك لو كاتريام مود اللي هو لو مود اللي ما نستعملوش كاع